مقيم في المملكة وتم إنهاء العلاقة التعاقدية وأخدت مهلة 60 يوم لنقل الكفالة، أو الكفيل بتاعك عمل لك خروج نهائي وعاوز تلغي الخروج النهائي وتنقل الكفالة حسب قانون العمل في المملكة وتعديلاته الجديدة. هقول لك على كل حاجة بالتفصيل، ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. وتعالوا ندخل في الموضوع على طول. إنهاء عقد العمل في المملكة العربية السعودية هذا موضوع مهم جدا وممكن يكون محير لكثير من الناس، سواء كان انتهاء العقد متوقعا أو جاء بشكل مفاجئ. معرفة الخطوات القانونية الصحيحة ما هو مجرد خيار، بل هو ضرورة لحماية الحقوق والمستقبل المهني. في شرحنا هذا رح نمشي مع بعض خطوة بخطوة في كل التفاصيل المهمة. طيب، السؤال المباشر هو: إيش نسوي بعد ما ينتهي عقد العمل؟ ممكن الجواب يبدو بسيط، لكن صدقوني فيه تفاصيل صغيرة ودقيقة ممكن تغير كل شيء. خلينا نكتشفها سوا. وهذه هي خارطة الطريق لليوم. رح نبدأ بكيف تنتهي العلاقة التعاقدية قانونياً، وبعدها نشوف الخطوات الأولى اللي لازم الواحد ياخدها، ثم نغوص في أهم نقطة وهي مهلة 60 يوم الحاسمة، ونشوف إيش يصير لو عدت المهلة. بعدها رح نتكلم عن سيناريو تأشيرة الخروج النهائي، ونختمها بنصائح ذهبية ومهمة جدا. يلا نبدأ بالنقطة الأولى: كيف تنتهي علاقة العمل بشكل رسمي وقانوني؟ نظام العمل السعودي واضح جدا في هذه النقطة، وحدد عدة طرق. شوفوا، الموضوع له عدة أشكال. ممكن العقد يخلص بشكل طبيعي جدا بانتهاء مدته، أو ممكن أحد الطرفين ينهيه خلال فترة التجربة، أو طبعاً عن طريق الاستقالة بعد انتهاء فترة التجربة. وفي حالات الشركة هي اللي تنهي العقد مع تعويض، أو العامل ينهيه استناداً للمادة 81، زي مثلاً لو ما استلم راتبه ل3 أشهر. وأخيراً الطريقة الأسهل، وهي الاتفاق المتبادل بين الطرفين. طيب، بمجرد ما انتهت علاقة العمل رسمياً بأي طريقة من الطرق اللي ذكرناها، هنا تبدأ مرحلة جديدة ومهمة جداً. في خطوات فورية لازم الواحد يسويها عشان يضمن حقوقه وما يقع في مشاكل. الخطوات الثلاثة الحاسمة هي كالتالي: أولاً، تسوية المستحقات، يعني نتأكد من استلام كل الحقوق المالية كاملة والتوقيع على استلامها، وفي نفس الوقت نسلم أي عهدة خاصة بالشركة. ثانياً، الحصول على ورقة إخلاء طرف موقعة، هذه الورقة مهمة جداً. ثالثاً، وهذه هي الخطوة اللي تشغل العداد، التحقق من تحديث حالة العقد على منصة قوى الرسمية. هذه الخطوة هي اللي تبدأ العد التنازلي للمرحلة الجاية. والحين وصلنا للجزء الأخطر والأهم في كل القصة: الساعة الرملية، اللي تبدأ بالعد التنازلية فوراً بعد إنهاء العقد وتحديث الحالة في قوى. 60 يوم. خلوا هذا الرقم في بالكم كويس، 60 يوم فقط لا غير، عشان الواحد يلاقي صاحب عمل جديد وينقل خدماته. لا يوم زيادة ولا يوم أقل. هالفترة يسمونها فترة السماح، هي فرصة من الدولة للعامل الوافض عشان يرتب أموره ويدور على فرصة جديدة. لكن النقطة الجوهرية هون واللي لازم الكل يعرفها هي إنه هاي المهلة ما بتتمدد أبداً، يعني ما فيه أي أعذار أو استثناءات. طيب، السؤال اللي يطرح نفسه: إيش يصير لو خلصت 60 يوم وما تم نقل الكفالة؟ هنا الوضع يتغير 180 درجة والعواقب صعبة جداً. الفرق مثل الليل والنهار. خلال 60 يوم كل شيء تمام، الإقامة شغالة، النقل متاح، والخدمات الحكومية مفتوحة. لكن بمجرد ما يخلص اليوم 60، النظام تلقائياً وبدون أي تدخل بشري يسجل بلاغ تغيب عن العمل، ووقتها الوضع القانوني للشخص يصير غير نظامي وتتجمد كل خدماته وحساباته. وهنا تبدأ المشاكل الحقيقية. الإقامة تتجمد حتى لو باقي فيها الصلاحية، ما فيها أي تأشيرات جديدة ممكن تطلع، لا خروج وعودة ولا غيره. الدخول على منصات مثل أبشر يصير مقيد، والأسوأ من كده الموضوع ممكن يوصل للترحيل الإجباري والمنع من دخول المملكة مستقبلاً، وحتى الحقوق المالية المتبقية ممكن تضيع. طيب، خلينا ننتقل لسيناريو ثاني مهم جداً. ماذا لو صاحب العمل ما سمح بنقل الخدمات وأصدر تأشيرة خروج نهائي؟ إيش الوضع وقتها؟ تأشيرة الخروج النهائي مثل ما اسمها يقول، معناها أن على الموظف مغادرة المملكة العربية السعودية، والمهلة هنا كمان هي 60 يوم من تاريخ صدوره.
لكن هل فيه أمل؟ يعني لو الواحد لقى وظيفة جديدة خلال هالفترة، هل ممكن يلغي الخروج النهائي وينقل كفالته؟ هذا هو السؤال المهم. والجواب هو نعم ممكن، لكن فيه شرطين أساسيين ما فيهم أي نقاش. أولاً، الإقامة لازم تكون سارية المفعول، وثانياً، لازم يكون الموظف كمل سنة على الأقل مع صاحب عمله الحالي. لو الشروط هذه متوفرة، الواحد يجهز ملف ويقدمه لمكتب العمل. الملف هذا فيه 5 أوراق أساسية: خطاب طلب إلغاء التأشيرة، وخطاب من صاحب العمل الجديد يؤكد رغبته في نقل الخدمات، وخطاب موافقة موقع من العامل نفسه على النقل، وطبعاً صورة من الإقامة وصورة من جواز السفر. وهنا نقطة مهمة جداً لازم ننتبه لها. تقديم الطلب ما يعني الموافقة الأكيدة. في اللجنة تدرس كل حالة بظروفها، والقرار النهائي بيدهم. لو تمت الموافقة، بتوصل رسالة نصية على الجوال تؤكد إلغاء التأشيرة. طيب، عشان نلخص كل شيء ونطلع بأهم الدروس، خلينا نمر على كم نصيحة ذهبية بتساعد كتير في هالمرحلة الصعبة. أولاً، لا توقع على إخلاء الطرف إلا وأنت مستلم كل قرش من حقوقك. ثانياً، خل عندك نسخ ورقية من كل شيء: عقود، مسيرات رواتب، أي ورقة تثبت حقك. ثالثاً، شيك باستمرار على وضعك في قوة وأبشر. رابعاً، لو صدر لك خروج نهائي، حاول تخلص أمورك الشخصية بدري، مثل بيع السيارة أو تسديد القروض. والنصيحة الأخيرة والأهم: انتبهوا من النصابين اللي يقولون نلغي لك التأشيرة مقابل فلوس. هذا طريق خطر جداً، وغالباً ما يكون احتيال. وفي النهاية، السؤال الأهم اللي لازم كل واحد يسأله لنفسه: هل أنا جاهز لهذه المرحلة قانونياً ونفسياً؟ لأن الاستعداد الجيد هو مفتاح تجاوز هذه الفترة بنجاح وبأقل قدر من المشاكل.